السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والأخبار النهاردة احنا هنتكلم عن معلومات مغلوطة عن اندونيسيا. في ناس عندها بعض المعلومات الغلط عن اندونيسيا، فحبيت ان انا اعمل الفيديو ده ان احنا نتكلم مع بعض كده، نحاول ان احنا نوضح الفكرة اكتر. قبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. في ناس بتفتكر ان اندونيسيا دولة فقيرة. هي مش دولة فقيرة، هي في مجموعة ال20. ويعني للأسف في أغلب الدول العربية مش موجودة في مجموعة ال20. مفيش السعودية على ما أتذكر هي الدولة العربية الوحيدة اللي موجودة في الدول ال20 طبعا للأسف. ولكن اندونيسيا واحدة منهم، من أقوى 20 اقتصاد في العالم. هنا ممكن تلاقي حاجات مصنوعة في اندونيسيا، مش كل حاجة مستوردة. مولات بتلاقي موجود عندهم مناجم، الثروة الزراعية والثروة الحيوانية حدث ولا حرج. حتى مثلا الأجهزة الكهربائية، بتلاقي أجهزة كهربائية مصنوعة في أندونيسيا مش مستوردة. نسبة الفقر موجودة أكيد طبعا، أي دولة فيها فقراء، ولكن لازم تلاحظ إن برضو هنا في 300 مليون إنسان ساكن في أندونيسيا. مش بتلاقي، يعني لو قلنا مثلا ان في 10 او 12 مليون فقير، هتكون النسبة قليلة جدا مقارنة طبعا بدول تانية. برضو من ضمن المعلومات المغلوطة ان اغلب السكان في اندونيسيا فلاحين او عايشين في القرى. على العكس، جاكرتا تقريبا مفيش مكان فيها لرجل، يعني كمية الزحمة اللي في جاكرتا صعبة. وده يعتبر دليل ان اغلب السكان ساكنين في المدن مش في القرى. بالعكس، انت في القرى بتلاقي مساحات واسعة، سواء بالنسبة للبيوت او الاراضي او حتى في المواصلات. في برضو من ضمن المعلومات اللي قريتها غلط عن اندونيسيا على النت، لقيت في ناس بيفتكروا ان اغلب الشعب متمسك بالعادات القبلية القديمة. هو الحقيقة ان البلد بتتكون من اكتر من جزيرة واكتر من عرق، وهم متمسكين بثقافتهم لأبعد الحدود. ولكن هم مش عايشين حياة قبلية زي ما انت ممكن تكون متخيل معنى كلمة حياة قبلية. بالعكس، هم عايشين في مدن، ومدن متحضرة جدا. ولكن في بعض الفئات القليلة، طبعا دي بتبقى في جزر نائية او في اماكن قليلة، بتلاقي ان هم لسه متمسكين بالعادات القبلية. انما اغلب المدن او اغلب القرى بتلاقيها عايشين في مدن صغيرة. برضو في ناس تفتكر ان اندونيسيا كل سكانها مسلمين. هنا مش كل السكان مسلمين، الغالبية العظمى من السكان مسلمين، يعني حوالي 88% من السكان مسلمين. انما في مسيحيين، في ديانات زي البوذية زي الهندوسية. اندونيسيا فيها 5 ديانات، الغالبية العظمى مسلمين، 88% مسلمين. من ضمن برضو الحاجات الغريبة اللي قريتها ان في حد كان كاتب بيقول ان الاكل الاندونيسي مش حلو. الحقيقة هو صعب ان انت تدوق كل اصناف الاكل الاندونيسي، لسبب ان زي ما قلنا هما بيتكونوا من اكتر من عرق. وتقريبا ممكن نقول ان كل مدينة او كل جزيرة، ممكن نقول ان كل مدينة ليها لغة خاصة بيها وليها اطباق خاصة بيها. فانت الاكل اللي ممكن تجربه مثلا في جاكرتا بيختلف تماما عن الاكل بتاع سومطرة، بيختلف عن الاكل بتاع مادورا، بيختلف عن الاكل بتاع بالي. كل مدينة هتروحها او كل جزيرة هتروحها هتلاقي سواء توابل مختلفة او مشروبات مختلفة او اكل نفسه مختلف، طريقة الطبخ مختلفة. حتى الملابس التقليدية والغنى والموسيقى واللغة واللهجة المحلية بتكون مختلفة. يعني بتحس ان هم اكتر من دولة موجودين داخل دولة واحدة. حتى الشعار بتاع اندونيسيا هو الوحدة في التنوع. فانت التنوع او كلمة التنوع دي هتحس بيها فعلا لما تزور اكتر من مدينة في اندونيسيا، مش لما تستقر في مكان واحد. في معلومة برضو كمان غلط، هي ان الجواز في اندونيسيا سهل ورخيص. في مثل مصري بيقول صوابعك مش زي بعضها. الموضوع في الاول وفي الاخر بيرجع للبنت نفسها وبيرجع للعيلة. زي ما في بلادنا العربية بنلاقي عائلات بتهتم
بالماديات اكتر. بتلاقي هنا برضو لان في ناس اغنياء زي ما بيقولوا اللي هو الثراء الفاحش. في ناس بتهتم بالماديات، في ناس بتطلب ذهب، في ناس بتطلب فلوس، وفي العكس، في بيقبلوا ان هم يتجوزوا بمصحف واسدال وسجادة صلاة. فمفيش قاعدة تقدر ان انت تقول ان البنات كلها في دولة معينة مهما كانت، سواء اندونيسيا او خارج اندونيسيا. ما ينفعش ان انت تقول ان كل الشعب ده والله الجواز عندهم رخيص، والله الجواز عندهم غالي. لا، انت في كل دولة او في كل مدينة، انت ممكن في الشارع اللي انت ساكن فيه تلاقي عيلة تقبل ان هي تتجوز زي ما بيقولوا برضو في مصر ان هم يشتروا راجل، وتلاقي في جيرانهم الشقة اللي جنبيهم على طول او البيت اللي جنبيهم بتلاقي عيلة كل اللي بتهتم بالماديات، والجواز منهم مكلف. فالامر بيكون راجع للعيلة مش بيكون راجع للدولة. برضو من ضمن المعلومات الغلط او الناس واخدة فكرة غلط ان الشعب الاندونيسي مطيع. هو مش كله مطيع، دي بترجع للشخصية. هو الآسيويين في الغالب يعتبروا هاديين أكتر من الشرق الأوسط. إحنا عندنا في الشرق الأوسط أجريسيف شوية، عصبيين شوية، بنستعمل العنف أكتر. إنما في آسيا يعتبروا هاديين مقارنة بينا كعرب أو كشرق أوسطيين. ولكن حتة الطاعة دي أنت ممكن تكون بتشوفهم في الخليج في الشغل ان هم هاديين ومطيعين، ده بسبب ظروف العمل. يعني انت لما تكون شغال هتحاول زي ما بيقولوا ان انت تحافظ على لقمة عيشك، انما كتعامل دي بقى بترجع للشخصية. في شخصيات مطيعة وهادية وفي شخصيات لأ. ولاحظ ان الست هنا في اسيا عموما مش في اندونيسيا بس واخدة حقها وزيادة. فالبنت مفيش حاجة اسمها ان البنت مثلا تقعد في البيت جوزك يصرف عليكي، ابوك يصرف عليكي. لا، المرأة عاملة، بتشتغل وبتحط في البيت زي ما الراجل بيحط. جوزها ليه كل احترام وكل شيء، بس المرأة هنا عاملة، تعتبر عاملة كمان ممكن في بعض الاوقات اكتر من الراجل، بيشيلوا مسؤولية. في ناس بتكون واخدة فكرة ان انا ممكن اجي اتجوز واحدة من هنا من اندونيسيا واحطها مكان ما احطها، اقول لها يمين يمين شمال شمال، هتكون مطيعة وتسمع الكلام. مش كله، دي بتكون راجعة للشخصية مش راجعة للدولة. يا ريت يعني هو لو في دولة كل الستات اللي فيها مطيعين، او دولة كل الرجالة اللي فيها كويسين، كل الناس هتروح تتجوز منها اكيد. دي حاجة بتكون راجعة لتدين الشخص نفسه والاخلاق الشخص نفسه، مش مرتبطة بدولة. ده كان شرح بسيط لبعض المعلومات الغلط اللي في ناس واخداها عن اندونيسيا. اتمنى ان انا اكون عرفت اوضح لكم الصورة اكتر. لو اي حد ليه سؤال اسأله في التعليقات، ما تنسوش اللايك والشير. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.